الصافرة البرازيلية لويكون ينطلق في استاد الميناو ليونيل ميسي جول باتيستوتا يشيل الشك على منتخب التانجو ليونيل ميسي والكرة الأولى للأرجنتين ينضربون أمريكا الألبي سيليستي تاريخ في الكوبا تعشق الأرجنتين للتاريخ ينطلق ليونيل ميسي يلعب الكرة الأولى خطيرة جدا كروسولا في الأرجنتين ينطلق الأتاك الأرجنتيني التوزيع القائم الثاني من الرأسية بدون فرصة باستثناء محاولة ليونيل ينطلق الكرة صعبة في منطقة المونتاج وفي خطأ يستفيد منه الباراغواي بصافرة البرازيلي ويلتون 6 تغييرات سنرى كيف تكون النتيجة خطيرة منتخب الباراغواي ميسي واحدة ميسي اثنين ميسي ما فيهاش خطأ البرازيل الكرة الأعلى هو دينو تزوف كرة عكسية والحارس اوتسايدر ويبرشا في الدورة كالعادة العرضية والرأسية والدفاع اللي حققها الباراغواي على فكرة كان وقتها المنتخب الارجنتيني يحافظ الباراغواي الارجنتين في صعوبة والهدف الأول يضيع عنوان الدقيقة 28 هو جونزاليز أول كرة صعبة على المنتخب الأرجنتيني أول فرصة في المباراة فشل الباراغواي الهدف الأول باش تجدد المباراة تعقيد وصعوبة كرة سالة الكرة الثابتة يمشي منتخب الباراغواي خطيرة جدا الأرجنتين تعاني لأقل من دقيقة فرصة ومحاولة جريئة لمنتخب الباراغواي الجواراني بقوة في هذا اللقاء أرجنتيني مازال ما دخلش البطولة ومنتخب البيرو ممسش برشا كرات ليونيل وهي الكرة اللي حاول فيها ويلعب عليها منتخب الأرجنتين رقم 22 مارتينيز مهاجم دقيقة مهمة للأرجنتين 33 يمشي ميسي شنو هذا خارج الكرة ملعبة طويلة شكون هذا بريرا يهرب الان يطول كرة يوسع ممتازة خطيرة يضرب جول 1-0 باراغواي سانشيز يسجل الهدف الأول ويزداد سقوط الأرجنتين للهاوية يا السادة 1-0 الباراغواي هربة ممتازة جدا صنعة ممتازة جدا بيريتزو قاعد يقري في المدرب الأرجنتيني سكالوني المدرب ادواردو يقري ويدرس ويعلم في اكاديميات المدربين سكالوني ليونيل 1-0 للفريقين على اليمين يورفا بو9 يمشي حط الكون على اليمين يورفا بو9 يمشي حط الكون والمنتخب الباراغواي الان يحب ينهيها في الشوط الاول تسديده اخرى كره بعيده في دقيقه 41 يوهان كرويف والكرة ممتازة والتعادل قريب والمنتخب الكونتر اتاك والحارس استعمل حذاري الحارس اتحصل على ورقة صفراء فيما سبق كانت حمراء ولكن الضغط على باراغواي كان واضح هذه كرة ممتازة والدفاع عميز برافو الدفاع خطيرة جدا يدخل منطقة الجزاء والكرة الصعبة على منتخب الأرجنتين وركنية هذه ينهي الامور بصفه كبيره حذاري المنتخب الارجنتيني كره صعبه وفرصه كبيره وما زالت الضغوط على تمشي الكره عن طريق ليونيل يلعب كره عرضيه والحارس كره خطيره مره اخرى العرضيه كره صعيبه طويله الكره بعيده فرصه ضاعت مرتده خطيره في ضربه تمادي بشيلالو عاودها والدفاع وفي خطا رجع الكره من خطيره جدا جاب اليسار اعطاه باس ولكن كريسبو وعنده باتيستوتا قبل شويه وغيره يمشي عنده اجويرو وهدف التعادل يضيع هدف التعادل وميسي والحارس اول كره على العارضه وثاني كره في الشبكه والحارس يقول لا روبرتو جونيور فرنانديز والله الارجنتين النار ماذا هناك في بدايه الشوط الثاني مع اول كره حقيقيه وفرصه خطيره للمنتخب الارجنتيني هل تكون بدايه الانقاذ هل تكون كره الانقاذ هل تكاني اشفى ماني الفار ويعطي ضربة جزاء للمنتخب الارجنتيني ضربة جزاء ما شفناهاش ما نعرفوهاش يشرها هو يقول له فما لمسة يد يمكن يمشي لها الحارس وتدخل يمشي بالكرة الحارس يحطها جول ولكن على اليسار 1-0 ليونيل ميسي يتبعها الحارس ولكن في يسار مش يمين والارجنتين ترجع في المباراة الكرة الأرجنتينية عن طريق ليونيل ميسي لحد الآن
ينقذ راس سكالوني كنتيجة ولكن ليس كأداء. يضرب بالقوة اللي تصورتها أنا في اليمين حتى له في اليسار. ممتاز فرناندو. الكرة تمشي مرة أخرى للمنتخب الأرجنتيني عند الباراغواي بالراس. الكرة تمشي على خطأ. كرة ممتازة جدا في العمق خطيرة. بينالتي ضربة جزاء. ضربة جزاء على أوتاميندي. ضربة جزاء على أوتاميندي. يا جزار يا أوتا. يا جزار يا أوتاميندي ماذا تفعل؟ شيء ما عنده هذا أوتاميندي. ولا ويناقش أوتاميندي يعني. الآن الأمل في أرماني في الشباك. كرة يمشي فيها جونزاليز يضيعها. يضيعها جونزالو. أرماني كلهم اسكتوا لأنهم شتموه. أرماني لأنه سبوه. أرماني لأنه انتقدوه. أرماني في الصحافة والجمهور ذبحوه. الآن دار ميسي. ميسي يمشي. ميسي ليونيل ميسي. ميسي وزع جاب ركنية. جاب ركنية ليونيل البولجا ميسي. كرة للأرجنتين. ضغط ميسي على اليسار. ميسي واحدة واثنين. الثاني أرجنتينا. الثاني وضاع. الكرة مهدورة. الكرة مهدورة والفرصة بدفاع الأرجنتيني. يلعب الكرة أجويرو. أجويرو الكرة. على فكرة ميسي بدأ يقرب لأفضل هداف في تاريخ الكرة في أمريكا. ممتازة من ميسي يا ربي. فرصة الثاني. فرصة الثاني والكرة ضاعت. كرة بعيدة. كرة ضاعت من ليونيل. كرة ضاعت من ميسي. بدأ يتحرك ميسي. بدأ يتخلص من رقابة شرسة لدفاعات الباراغواي.